طابت أوقاتكم. إخفاقات في المنتخب الوطني العراقي الأخيرة مع فلسطين والكويت طرحت تساؤلات عديدة. هل فقدنا الأمل في الصعود إلى كأس العالم؟ وهل الخلل في الاتحاد العراقي لكرة القدم أم في المدرب أم في اللاعبين؟ حلقتنا لهذه الليلة نتكلم بها عن هذه القضية. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. هناك مباراتان مهمتان للمنتخب العراقي. إن حققنا الفوز هل سنتأهل للصعود إلى كأس العالم؟ وهل نعيد الأمل من جديد؟ تساؤلات عدة سوف نطرحها على اختصاص بالشأن الرياضي. إليكم الآراء. ما زالت حظوظ منتخبنا الوطني في التأهل إلى كأس العالم 26 متوفرة على الرغم من التعثر الأخير أمام منتخب فلسطين. منتخبنا تنتظر مباراتين مهمتين أمام كوريا في البصرة وأمام المنتخب الأردني في عمان في حزيران القادم. إذا ما أردنا التأهل المباشر إلى كأس العالم فلا بد من تحقيق الفوز في هاتين المباراتين، لأن أي تعثر في أي مباراة منهن يعني ضياع فرصة ذهبية والذهاب نحو الملحق الآسيوي. علينا إعادة ترتيب الأوراق ووضع النقاط على الحروف وتشخيص الأخطاء التي حصلت في المباريات الماضية. فرصة الفريق العراقي في تحقيق حلم الوصول إلى كأس العالم لا زالت قائمة. لا زال عندنا طريقين للوصول. الطريق الأول هو التأهل المباشر من خلال الفوز على كوريا الجنوبية والفوز على الفريق العماني وتعثر الفريق الأردني في إحدى مبارياته. والفرصة الأخرى هي مسألة التأهل عن طريق الملحق، أيضا فرصة قائمة للفريق العراقي. لكن المشكلة وين؟ المشكلة إنه الفريق العراقي يفتقر إلى القيادة الفنية، فقير فنيا. المدرب كاساس أثبت فشله في قيادة المباريات الحاسمة. على الاتحاد العراقي أن يتخذ قرار بإبعاده وتغيير مدرب واستخدام مدرب جديد يعمل وفق الإمكانيات، يختار اختيارات صحيحة في التشكيلة مالته والعناصر الأساسية. وأيضا يجب أن يكون هناك استقرار إداري واستقرار فني، لأنه فرصة العراق لا زالت قائمة. الفريق الظروف اللي مر بها الفريق العراقي مر بها فرق عالمية كثيرة. البرتغال في تصفيات 22 صعدت عن طريق الملحق لكأس العالم، فمو مسألة يعني هي مو مشكلة إذا ما صعدنا بالتأهل المباشر. علينا أن نستفاد من الفرصة من خلال الملحق ومن خلال لكن الشرط الأساس هو أنه نجيب مدرب جيد ذو خبرة ذو إمكانية لكي نحقق هدف العراقيين هو الوصول إلى كأس العالم. أكيد يعني الفرصة قائمة بالنسبة للمنتخب العراقي، ولكن يجب على الاتحاد المركزي لكرة القدم أن يعالج الأخطاء الفنية، وهي بالجانب الفني بالنسبة للمنتخب العراقي، وهو أنه تبديل المدرب، وهذا حقيقة جزء ضروري. نعم الأمل قائم لا زال بنسبة كبيرة، ولدينا مباراتين حقيقة. هاي المباراتين ممكن أن نستفاد منها ونتأهل إلى كأس العالم. بالتأكيد المنتخب العراقي نعم هو حال بقية المنتخبات اللي مرت حقيقة بظروف استثنائية أو في ظرف طارئ، ولكن اليوم احنا كمشجعين وكإعلاميين وكناشطين نؤازر المنتخب في هذين المباراتين، وعلى الشعب العراقي أن يتحد مع منتخبنا حتى أن لا تحدث فجوة بين الفريقين. بالتأكيد اليوم سمعة العراق تحتاج إلى تكاتف الجهود من جمهور وناشطين وكل القائمين على الكرة العراقية وكل المحبين. نعم بالتأكيد العراق إن شاء الله، نعم الفرصة صعبة، ولكن إن شاء الله الفوز يتحقق بإرادة شعبية. ونعم بالتأكيد الاتحاد يجب أن يكون له بصمة. والله كانت الفرصة موجودة، يعني احنا عندنا ورقة عندنا مباراتين، عندنا كوريا الجنوبية بنلعب بالبصرة وعندنا الأردن، بس اكو صعوبة بالموضوع. لازم تغير الكادر التدريبي كامل. الكادر التدريبي اذا تغير وتصير حلول. واهم نقطة انه ثبات التشكيلة، يعني صار سنتين الفريق بعادة المدرب كاساس ما مستقرين على التشكيلة، وان شاء الله الامل موجود. ان شاء الله فرصة العراق قادمة. عندنا بعد لعبتين ويا كوريا الجنوبية والأردن. ان شاء الله كوريا بالبصرة ملعبنا، والأخرى بالأردن، وإن شاء الله نحقق الفوز بين المباراتين.
بس عندنا شغلة يعني لازم نشوف لها حل، واللي هي المدرب كأساس. لازم يعني تبديل، شوف إنه محلي أو أجنبي، بس يعني نراد تغيير التشكيلة، استقرار التشكيلة، يعني نجيب لواعي من الدوري المحلي وإن شاء الله نفوز. توجد الكثير من المحاولات في إسقاط المنتخب العراقي وإفشاله في عدم حصوله على كأس العالم، وقد نجحوا بهذه المهمة، ولكن نحن سندوس عليهم ونعبر للحصول على كأس العالم. ارفعوا رؤوسكم فأنتم عراقيون. دمتم بخير وفي أمان الله وحفظه ورعايته.